الملعب حاجة اللي راهي مدوختني صراحه. الناس في 15 يوم تعاود la pelouse، علاه حنا ما نعاودوهاش؟ ماشي في 15 يوم، 21 يوم، شهر. لازم لك رجال، ولا ما كاش راجل اللي يوقف على هذا الشيء يا خويا نغيروا الراجل. لازم لنا واحد اللي يتهب هاد الملاعب هادو، parce que c'est une honte، حبيتو ولا كرهتو. في المستوى و la pelouse هايله. علاش؟ Parce que c'est des gens qui travaillent، parce que c'est des gens qui راهم يعسوا فيهم اللي راهم يخلصوهم. ما سينيتش معاك contrat باش دير لي la pelouse ودير لي pelouse انا مدغوله، باش ما نقولوش الجزائريين هنا ما كاش يا سيدي، ما كاش واش. جوهر هذا الملعب. Bien sûr، ماشي، لا معليش، حنا عندنا les moyens، عندنا les infrastructures. صح. بهذه الحالة يعني. بهذا اللي لعبت فيه كان top، كان top، parce que كانوا يسيبوا l'équipe nationale.